هذا هو عيد الأضحى في بيروت. أناس يتشمسون وكأنه الصيف في عزه، كبار وصغار يستمتعون بالطقس الدافئ في تشرين، يفترشون المسابح، يسبحون ويمرحون. We have been here so many times, so we know the area, and but of course we don't know. We don't go to the northern Bekaa or to. You haven't been to Arsal to check it out? No, we haven't. I thought about it, but I guess we should not. So, but we go. We will go to south. We don't. We feel safe in south. على طول بننبسط، النرويجية كلهم بيجوا على لبنان وبينبسطوا كتير كتير. في جروبات بيجوا كل سنة مرتين. هنا أيضا على الشاطئ وعلى تماس مع رواد أحواض السباحة، أناس يتمشون يستمتعون بالطقس الجميل ومجانا. كثير مبسوطين، ونحن جايين من العراق، شفنا لبنان كثير حلوة وناسها كثير طيبين كمان. ايه طبعا احنا سياحة جايين. حضرتك سورية؟ لا لا، من العراق. طقس حلو، الوضع الأمني بتعرفي على نكشي واقف. نحن من حمص، بس صلنا هون 5 سنين. ايه والجو حلو، رواق، ما في شيء. كله بخير الحمد لله، واهم شيء الامن والامان الحمد لله. الحمد لله كثير مبسوطين. انا سايح من العراق، ايه جاي سياحة يعني ما برتاح الا بلبنان، يعني بيجي كل العالم لفيت وما برتاح الا بلبنان. سياح من الغرب والشرق تحدوا كل ما يسمع عن الأوضاع السياسية والأمنية وجاءوا يعيدون في لبنان. Fantastic. The weather is beautiful, the people are very nice, the food is fantastic. Yeah, I'm Irish too, so we're very much enjoying it. A very nice city. We already live in the Middle East, so perhaps we're already acclimatized to the area. So, but it's very, very nice. Very, very nice. Very beautiful country. وسط بيروت وككل أضحى استضاف الأطفال مع أهلهم في مهرجان العيد. عروض مسرحية وفرق موسيقية تجوب أسواق بيروت. ألعاب وأطفال تلهو. هنا للعيد نكهة أخرى، إنها فرحة البراءة بعيدا عن هموم الكبار.